راني مع les joueurs وان شاء الله نكون. تكون présent في ال prochain match سمعنا. ان شاء الله، دوك انا دوك مع ال médecin نشوفوا ان شاء الله prochain match. درت l'échographie؟ si، درت، طبيب دار كلش. ان شاء الله مع les soins وزيد تشوف. وعلى les résultats اليوم شكون؟ الحمد لله، اليوم ربحنا 2-0، نقدروا نقولوا بلي score خلينا باش نلعبوا à l'aise، كنا غادي نربحوا اكثر. تعب وزيد سخانه وقع اللي كانت la pression اللي كانت على ال joueurs ثاني اثرت شوية مع، mais الحمد لله. صح هو كي ربحنا 2-0 اللي النتيجة اللي تخلينا prochain match نكونوا à l'aise ونلعبوا نابليكيو اللعب تاعنا ان شاء الله. عمقرة ماركا اليوم deux buts، حاب يقول باللي ماشي غير درفلو اللي كاين قدام، ما relance على concurrence. bien sûr، حاجة مليحه. انا déjà في ال début قبل ما يبدا الماتش هضرت معاه، قلت له انا ماذا بيا تماركي تا، قلت له parce que كي يكون كاين concurrence تبروغريسي انت ونبروغريسي انا، في زوج نخدموا والفائدة للمنتخب. انا ماذا بيا، انا ما يهمنيش شكون اللي ماركي، سواء انا ولا هو. بصح كي نفوزوا كي نفرحوا كاع l'équipe. الحاجة الاولى نفيليسيتيه على الماتش اللي داروا، premier match. لا غالب، انا كيما تشوف حضرت كاع في المقابلات اللي لعبتهم في matchs amicaux لعبتهم. بصح لا غالب، دوك تلقيت اصابه، هو كان يخدم وكان prêt. ça fait plaisir كي تشوف خدم، وان شاء الله نتمنى له التوفيق. وماذا بينا حاجة ماشي غير هو، كاين des joueurs واحد اخرين ان شاء الله اذا جاتهم الفرصة ان شاء الله يتالقوا. حاجة مليحة للمنتخب هذه كي المدرب ما يكونش عنده مشكل في اللاعبين. OK. صح.